السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى ان شاء الله تكون اموركم على خير وبخير. فيديو جديد البنات. اليوم غنوريكم الراندا اللي عندنا في المحل ديال البيع. قبل ما نبدا نبغي نذكر بالمحل. حنا فين كاينين؟ حنا كاينين في تماره، المسيرة 2، قرب المسجد المحمدي. الناس اللي كيبغوا يجوا لعندنا راه كتجوا لميلانو، rond-point ميلانو، المسيرة 2، كتسولوا على المسجد المحمدي، راه جا في الوسط، راه لاصق فيه الحمام ديال سميتو الحمام ديال توفيق. الا جيتو تما تواصلوا معايا، رانا حدا المحل، راه المحل حدا الجامع، ولا تواصلوا معايا في الواتساب نرسل لكم localisation. كيفاش كنتعاملوا؟ كتشوفي الموديل اللي عجبك، كتسكرينيه، كدوزي عندي الواتساب، كنرسل لك نمره ال compte ديالي، كتفرسي ليا الثمن ديال البياسه وكتعطيني العنوان، كتوصلك الامانة فين ما كنتي كتوصلك. نبداو ان شاء الله باول موديل اللي هو هذا. هذه البنات خدمناها في المليفه، هذه مليفه فلانيل la soie. هاد المليفه راه داخل فيها واحد اللون في الموف، لا يعني قليل، واحد رشيشه تاع الموف، هو اللي دخلناه هنايا، هو اللي خدمنا به هذا الراندا. راندا البنات على جوج شعرات، كلشي بالرقيق، فصاله عادية. بالنسبة للقياس هذه فيها 30 في الصدر، 32 في الحوض، 60 في الكم، و43 في الكتاف. الثمن ديالها دايرة 1000 درهم. نرجعلكم هذه في الموف، جاية حتى هي غزاله، خدمناها راندا بالالوان والتضريس في الكم وفي القب، الفصاله عادية والفتيحات في الجناب. بالنسبة للقياس هذه 30 في الصدر، 33 في الحوض، 60 في الكم، و44 في الكتاف. الثمن ديالها دايرة 1000 درهم. نعطيكم هذه حتى هي راندا ما شاء الله غزاله، خدمناها في ال gris حتى هي باللوينات. شوفوا ليا الراندا كلها بالرقيق، خديمه غزاله. الفصاله البنات فصاله عادية. شوفوا ليا la finition ديال راندا، التضريس، الضرس كاين في الكم وفي القب. بالنسبة للقياس هذه فيها حتى هي 30 في الصدر، و33 في الحوض، 60 في الكم، و43 في الكتاف. الثمن ديالها هذه دايرة 1100. نعطيكم هذه في الفيغ ودخلنا فيها ال noir، جا ال noir مع هذا اللون مع هذا الخضر، جا زوين. خدمنا فيها الراندا كما كتشوفوا بهذه الطريقة، وكاينه فيها الراندا حتى في الكمام. الفصاله عادية، خديمه كلها بالرقيق. بالنسبة للقياس هذه فيها 30 ونص في الصدر، و32 في الحوض، و43 في الكتاف. الثمن ديالها دايرة 1000 درهم. الاثمنه اللي عطيتكم البنات ديال في الراندا راه اثمنه مناسبة من مقارنة مع الخدمة والموديل، راه هاد الثمن راه مخير. هاد الموديل خدمناه بال dégradé ديال الموف ودرنا ليه الراندا بهاد الطريقة، كتجي مربعه. شوفوا ليا الهبطه الخديمه ما شاء الله، اللويه الغزال، وكاينه فيه الراندا حتى في الكميمات، راندا كاينه حتى في الكمام. الفصاله مخزانيه. بالنسبة للقياس هذه فيها 30 في الصدر، 32 في الحوض، 51 في الكم، والكتاف 60. ما شاء الله الثمن دايرة 1000 درهم. نعطيكم هذه خدمناها بهذا اللون، وخدمناها اللون في اللون، والراندا هابطة حتى لتحت. شوفوا لي الراندا كيفاش دايرة، هابطة حتى للقاع، شي حاجة ما شاء الله. وفيها الراندا حتى في الكم البنات، راندا راه حتى في الكمام غزاله. الفصاله هذه حتى هي فصاله مخزانيه. بالنسبة للقياس هذه فيها 28 في الصدر، 30 في الحوض، و54 في الكتاف، و47 في طول الكم. الثمن ديالها دايرة 1000 درهم. كاينه هاد الموديل اللي تا هو كيجي رائع، خدمناه في المليفه، جاية فصاله عادية تضريس، خدمناه اللون في اللون وجينا حتى الراندا في الوسط ودرنا فيه اللوينات. بالنسبة للقياس هذه فيها 28 في الصدر، 31 في الحوض، 58 في الكم، و39 في الكتاف. الثمن ديالها دايرة 1200. البنات الا وصلتوا حتى لهنا ما تنساوناش من ال j'aime، ديري j'aime ما حدك كتفرجي قبل ما تخرجي، و partager لينا الفيديو. شوفوا لي هاد الجلابه خدمناها حتى هي بال noir. هذه راندا كتكون فيها الحبة في الوسط، ديما غزاله، موديل زوين. شوفوا لي الراندا كتجي ما شاء الله. شوفوا لي la finition، الفصاله عادية. بالنسبة للقياس هذه فيها 32 في الصدر و34 في الحوض، الكم 60 والكتاف 43. الثمن ديالها دايرة 1000 درهم. البنات حاولت نعطيكم دابا هاد الراندا اللي كاينه دابا، وما باش ما راه كتشوفوني كنزرب باش الفيديو ما يجيش طويل. الا عجبتك شي موديل سكرينيه ودوزي الواتساب الا كان باقي، بصحة وراحة. بقاو في التتبع، باقيين كاينين موديلات اخرين، ولكن هذا ما كيعنيش انك صافي باقيين كاينين عاد تسناي. راه الموديلات البنات كيخرجوا، راه شحال من وحده سولاتني على شحال من موديل كتقول يلاه حطيتيه البارح، اللي كيجيها رزقها كتخرج. لو وصلتي حتى لهنا ما تنسيناش من الدعم ديالك ومن ال partage. كما قلت لكم الا عجبك شي موديل يعني توكلي على الله وما تسنيش نحط، حيت كاينين الموديلات اللي كان يلاه كندخلهم كيخرجوا. ديما كنقولها لكم راه الموديلات، شحال من موديل كندخلو كيخرج ما كنصوروش. هذا ما كان، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو قادم بحول الله. الى اللقاء.